فاستجبنا له. ما شاء الله. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. ما شاء الله. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. ما شاء الله. ما شاء الله. تبارك الله. ما شاء الله. وأدخلناهم في رحمتنا. ما شاء الله. إنهم من الصالحين. الله الله. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم زد فزد. ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم بارك فيه. ما شاء الله. فاستجبنا له. فاستجبنا له. الله الله الله. ما شاء الله. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله. ما شاء الله. ما شاء الله. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. أحسنت يا شيخ. أحسنت. ما شاء الله. ما شاء الله. وإسماعيل. الله الله. وإدريس. الله. وذا الكفل. ما شاء الله. ما شاء الله. كل من الصابرين. الله. وأدخلناهم
زد فزد. اللهم بارك فيه. بارك الله في صوتك ما شاء الله. وأدخلناهم في رحمتنا. الله ما شاء الله ما شاء الله. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. اللهم زد فزد. اللهم بارك فيه. أحسنت يا شيخ، أحسنت يا قارئ. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى. الله ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا يا شيخ ما شاء الله. بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك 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 الله. فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا. ما شاء الله. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك. أحسنت يا قارئ، أحسنت يا شيخ. بارك
بارك الله في صوتك. يا رب يا رب. سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا ما شاء الله. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا. ما شاء الله بارك الله في صوتك. اللهم زد فزد، اللهم بارك فيك. ما شاء الله. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات أحسنت أحسنت يا قارئ، أحسنت. ويدعوننا الله. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ، أحسنت أحسنت يا شيخ. وكانوا لنا خاشعين. ما شاء الله. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا. ما شاء الله بارك الله في صوتك. اللهم بارك فيه. اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. الله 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 ما شاء الله. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم زد فزد، اللهم بارك فيه. ما شاء الله. وكانوا لنا خاشعين. ما شاء الله. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية. ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم بارك فيه. أحسنت يا شيخ، أحسنت أحسنت. ما شاء الله. وجعلناها وابنها آية للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. ما شاء الله. ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. الله الله الله. ما شاء الله. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. ما شاء الله. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. ما شاء الله. اللهم زد فزد، اللهم بارك فيه. بارك الله في صوتك. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. والشمس وضحاها. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها. والشمس وضحاها.
ما شاء الله. اللهم زد فزد. اللهم بارك فيه. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. والأرض وما طحاها. أحسنت أحسنت يا شيخ ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. قد أفلح من زكاها الله. وقد خاب من دساها. أحسنت أحسنت يا شيخ أحسنت. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. الله أكبر. اللهم بارك فيه. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ ما شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. الله الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم ما شاء الله فسواها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. الله ما شاء الله. ولا يخاف عقباها. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله. الله أكبر. الله الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. اللهم زد فزد. اللهم زد فزد. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت. الله. فليعبدوا
صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد فزد.